صباح النور، صباح التيسير، صباح الخير. دونك فوالا اليوم غادي ندير واحد لا فيديو ان تي بو سبيسيال dans la mesure où غادي نجاوب على دي كيسيون اللي كنشوف في الفيسبوك، دي كيسيون ديال دي بيرسون دي ديبوتانت بيان سور كي صيفطوا كي بوستيو دي كيسيون وكيلقاو بزاف ديال لي ريبونس. دي فوا كيكونوا لي ريبونس correct ou la majorité des temps تيكونوا des réponses qui sont pas correctes ولا كيكونوا des réponses sarcastiques. زعما شي ناس كتفلا فداك هذاك اللي كيكون فريمون مسول هذاك السؤال ما كيلقاش اون فري ريبونس à sa question et en plus واحد لا ريبونس تكون مبسطه، حيت خاص ضروري ديك لا ريبونس تكون مبسطه وتكون على حسب المستوى ديال هذاك الانسان اللي راه مسول هذاك السؤال. ما تجاوبوش بواحد المستوى عالي عليه ما يفهموش سكي نورمال. دونك دابا انا غنبروفيتي من هاد لا فيديو باش نجاوب على هاد لي كيلكو كيسيون. جوني نوتي شي 4 ولا 5 كيسيون غنجاوب عليهم. الوغ السؤال الاول كيقول عافاكم واش ممكن تقولوا لي شنو هي لا كرياسيون ترافيك؟ دونك لا كرياسيون دو ترافيك واحد لاكتيفيتي، واحد لو بروجي في لي سونتر دابيل. شنو هو؟ تيكونوا باغ اكزومبل دي ماغازان فرنسا، بحال سوا دي ماغازان تيبيعوا هادشي ديال الاتات ولا تيبيعوا هادشي ديال لاباس المواعن، ولكن المواعن ماشي بحالنا المواعن تيكونوا فيت بحال قلتي ديال البورسلين. فوالا تيكونوا دي ماغازان دو بورسلين سبيسياليزي في البورسلين، داكشي تيكون غالي، تيكونوا دي ماغازان دو لوكس. فوالا وتيديروا واحد تينظموا واحد بحال قلتي غداء ولا عشاء، تيعيطوا انفيتيو فيه الناس ويجيو او ميم طون يشوفوا هذاك الماغازان وداكشي و سوا ديزون يعطيوهم دي كادو. المهم هو لا رياليتي دو لا شوز نا ريان افوار افيك سا. شي ديزولي صراحه كنحكمني فيه حساسيه. دونك قلت انه المهم لا رياليتي نا ريان افوار افيك سا، ولكن خلينا في السطحيات كوموندي. كيما قلت لكم كتشوفوني كنبقى نهضر بس كيكونوا جايين شي حد في الباب وتنقول لهم من بعد نكمل الفيديو ديالي بعدا. الوغ دونك قلت لكم كيكون هاد لو جون دو ماغازان كيديروا دي زيفينمون، كيعيطوا على الناس بيان سور اي ريبوند ا سيغتان كريتير و تيعيطوا عليهم، تيديروا لهم دي زانفيتاسيون باش يجيو يشوفوا المنتجات ديالو اكسيتيرا اكسيتيرا. تيقول لهم سي سون انغاجمون داشا، المهم انت ماشي مضطر تشري وداكشي. المهم هادو سي دي ديتاي كي سون بروبر برودوي، مابغيتش ندخل فيهم بزاف لان شويه داكشي شويه سياسي. المهم باش يعرفوا الناس كيقولك شنو هي لا كرياسيون ترافيك. هذه هي لا كرياسيون ترافيك. دونك المهمه ديال لاجون تيكون انه كيدوز لي زابيل، كيقلب على الناس اللي يريبوند لهذوك لي كريتير. مثلا تيكون مرا وراجل خصهم يكونوا ضروري اون كوبل، يكونوا عندهم دي زونفون ولكن ما يجيبوهمش معاهم، يكونوا مابقيتش عاقله صراحه لان صافي لونطون باش ما خدمتش في هذا لو بروجي هذا، ما بقيتش عقلت على لي كريتير. ولكن المهم خاصو يكونوا مع الاب، جو سي خاصهم يكونوا مزوجين، خاصهم يكونوا ان سيغتان اج، ما يجيبوش معاهم الدراري الصغار اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذا هو الدور ديال لاجون. مني كيسميتو كيقنعهم انهم يجيو لهذاك ليفينمون، مني كيجي سي بون. دونك هذا هو هذه هي لا كرياسيون ترافيك اون جينيرال. قريت واحد الكومونتير كيقول واش بصح الا مونسونيت الخدمه ديالي في سونتر دابيل اسكو سي ان بوين نوار؟ لا سي با ان بوين نوار. انا نشرح لكم علاش بوتيت دي بيرسون يقدروا يقولوا بحال هكا. حيت واحد لا فيديو داير كنت هضرت على فاش كنت كنهضر على السي في، وقلت لكم راه ما يمكنش نحطوا ان سي في واحد، نشد سي في واحد وفين ما مشيت نفرقوا بحال كنفرق قواغ تاع الزريعه. سي با سا. كل بوست ولا كل بلاصه غنمشي نبوستي فيها ابخي كنقول لكم كل بلاصه ماشي انا غنبوستي لي سونتر دابيل ولا سونتر دابيل غنصاوب لي سي في بارتيكولير. لا سي بار سيكتور داكتيفيتي باغ بوست. مثلا انا غنحط une société de transport مثلا، c'est une société de transport. Donc je vais mentionner اي حاجه qui est en relation avec le transport اللي غتقدر تاتيري لو ريكروتور باش ياخذني. ça sert à rien باش نحط ليه مثلا des expériences qui n'ont rien à voir avec. ماشي نقول لكم ما ديروهمش، ديروهم ولكن ماشي تحط عليهم لو فوكس. بحال مثلا نعطيكم مثال،
مثلا نهضر مع البنات شويه باش يفهموني. مثلا ملي كتبغي تمشي لشي عراضه كتقولي الا شارجيت عينيا بزاف، مثلا صاوبت لي زيو بزاف، درت الميكاب في عينيا، درت شي ميكاب شارجي، ما نقدرش ندير روج ا ليفر يكون شارجي اوسي، سينو راه وجهك يولي ديكو الا كانوا العينين مشارجين كاين ميكاب كتير كتكون لابوش شي حاجه خفيفه، ولا كان لابوش شي روج ا ليفر ثقيل ومشارجي كيكون العينين وكيكون لو ريست خفيف. سي لا ميم شوز ان سي في راه بحال ميكاب. كيكون مثلا انا باغي نحط اون سوسيتي ترونسبور، اي حاجه اللي عندها اون ريلاسيون افيك لو ترونسبور، سوا فورماسيون سوا دي ستاج اللي درتهم، تما فين غندير الفوكس، لو ريست غيكون غير مونسيون، ما غاديش كلشي نشارجي. فهمتوني شنو بغيت نقصد؟ هادشي هو اللي بغيت نقول. دونك الا كنت انا مثلا غادي نحط بور اون سوسيتي ترونسبور وانا ديجا درت لي سونتر دابيل، ما غنديروش هما لا شوز فار. بالعكس لي سونتر دابيل خاصكم تعرفوا، انا دايوغ الا قلت لكم ان لا بروموسيون ديالتي، لا بروميير بروموسيون ديالتي كانت دو او فيت انني دزت في لي سونتر دابيل و ايفولويت في انوي. على ليبوك كانت ماخو كونيكت، ما كانش باقا انكور انوي، و ايفولويت فيها باسكو كانت عندي اون اكسبيريونس سونتر دابيل. و ايفيكتيفمون مني مشيت بدلت بزاف ديال الحوايج و ايفولويت رابيدمون في لا سوسيتي. علاش؟ لانه كانت عندي ليكسبيريونس ديال سونتر دابيل. دونك غير باش نقول لكم ان سا ديبون كيفاش انا جو بريزونط لا شوز، بوان نوار ولا اي حاجه تقدر تكون بوان نوار في السي في الا ما عرفتش كيفاش نبريزونطيها. تو ديبون دو مو. خاصكم تعرفوا ان السي في هذيك غير ورقه، ولكن لو ريست انا اللي كنبيع هذيك ليكسبيريونس ديالي و جو لا مي اون فالور. الوغ السؤال الثالث، هذا الفيديو يجي شويه طويل ولكن بغيت كمان نجاوب على هذا. لي سونتر سون اون فاكونس كونت اسكي ريبرين؟ وي لي سونتر دابا لا ماجوريتي سون اون فاكونس، سورتو لي ميسيون دابيل اللي كيديروا البيع ولا لي بريز رونديفو ولا شي حاجه، ils sont en vacances. De toute façon, ils vont reprendre la semaine prochaine. كلشي ان شاء الله à partir du lundi, allez au plus tard le mercredi كلشي غيكون خدام. واحد السؤال، سي جو باس لونتروتيان، ملي غندوز لونتروتيان كومون سا سباس؟ دونك ملي كدوزي لونتروتيان الا قالت لك اوكي نورمالمون سي سي بون كتعطيك لا دات دو فورماسيون، اوتوماتيكمون كيعطيوك لا دات دو فورماسيون، كتجي كتبداي لا فورماسيون. اون فوا كتبداي لا فورماسيون كتدخلي لا برودكسيون ديريكتومون. دونك ماشي راه غدوزي لونتروتيان ومشيتي، الا دوزتي لونتروتيان ومشيتي صافي ما تقبلتيش، ما عطاوك حتى شي ريبونس، راه ما تقبلتيش. Dernière question, est-ce que tous les centres d'appel donnent un script? Oui, كاع لي سونتر دابيل كيعطيو ان سكريبت. اشنو هو لو سكريبت بالنسبه للناس اللي بيتيت ما تفهمش تقول شنو هو هذا السكريبت؟ هذا هو واحد لا ترام اللي كيكون فيها كاع داكشي اللي غنقول. حيت انا جاي غادي مثلا غادي ندير لا بريز رونديفو، كيفاش ناخذ الرونديفو دو بوطون بو، شنو غنقول من الاول حتى الاخر. ولكن بيان سور سي ان سكريبت كيبقى، انا ماشي روبو كيعطيوني غير باش ناخذ منه لي زيدي لي غروند لين. اما انا بيان سور راه كنزيد من عندي وكنقص من عندي على حساب النيفو ديالي. نتمنى هذا الفيديو فريمون يكون فاتكم. انا كنمشي للفيسبوك وكنشوف لي ديبيتون شنو كيكتبوا، شنو هما لي كيسيون كي ريفيان لو بلو سوفون، وكنحاول مره بحال هكا نحط اون فيديو نجاوب فيها على بحال هاد الاسئله هادي باش الناس تستافد. فوالا دونك نتمنى فريمون نكون فتكم. تنتمنى لكم نهار سعيد، وتنقول لكم ان شاء الله على بروشين فيديو. ميرسي بوكو. ما تنساونيش من لي لايك وما تنساوش لي بارطاج وتابوناو. نبقى نقول لكم هادشي طول الوقت. نو ان فيت انا في الاول زعما بصراحه انا كنت متابعه للقنوات وكنسمع هادشي بون ابري اون بارونتيز ما جو نكومبروني با. مي اون فوا انا درت لاشين ديالي فهمت ان سي فري اشاك فوا كتطلعي كتقولي ولا عندي غدا ابوني سي بيان دونك غدا غنمشي غندير الفيديو الفلانيه ولا عندي غدا فيو. كتحفز، ماشي دائما داكشي هو فلوس، ولكن كتحفزي كتقولي كاين واحد العدد ديال الناس كيتابعني، واحد العدد ديال الناس كيتفرج فيا، واحد العدد ديال الناس سورتو كيستافدوا. انا ملي كنشوف لي كومونتير شكرا بزاف استفدنا، القناه ديالك مفيده عجبنا،
تنتحفز كنقول دونك داكشي اللي كندير راه ماشي سي با دو نيمبورط كوا. الحمد لله ان كاينين الناس، حيت الهدف ديالي انا من هذه القناه على باز سي كاينين بزاف ديال الناس اللي باغيين يخدموا الشباب سورتو اللي باغيين يخدموا في لي سونتر دابيل وما كيعرفش كيفاش وما عنده حتى شي انفورماسيون وما كيلقاش فريمون اللي يعطيه دي زانفورماسيون نقولوا بازيك وساهلين وكيفاش ويشجعوا سورتو التشجيع. فوالا دونك نشكركم بزاف ونتمنى لكم سنه سعيده ان شاء الله، تدخل لكم الصحه والسلامه. De toute façon, je pense qu'on va dire encore une vidéo pour demain, il a Allah. Sinon, on se dira à l'année prochaine. Allez, ma'a salama.